ولأول مرة يا جماعة بسوي تجديد إقامة عند شركة المختص للسياحة والسفر عند أستاذ حسن بك، فخليكم معنا نشوف كيف المصداقية عنده. Let's go. بلش طريقي أنا مشواري على المكتب، فتوقعت كتير قريب المكتب بس طلع كتير بعيد الصراحة يا جماعة. وهون أخذت break من كتر الشوب، اشتريت قنينة مي كمان عشان هيك أروق حالي شوي وأكمل طريق. مع كملت طريق أنا حتى أوصل وأخلصنا القصة كلها. إنه بتعرفوا الإقامات للسوريين كان كتير صعب. وصلت على المكتب ضعت بيي وبناء بدي أفوت أنا، فمشيت شوي لآخر باب من البناء، وبس وصلت كان في بطاقة للدخول انتظار، كان في واحد طالع من البناء، فأنا بس طلع فت أنا. وهون قاعد عم استنى الاسانسير، عم استنى حتى ينزل واطلع انا واوصل المكتب على الطابق الثالث. وانا فايت فات معي واحد كمان، قال لي انت عم تصور؟ قلت له ايه عم اصور، وصرت اضحك شوي هيك معه. ايه وكملت طريقي لفوق حتى وصلت على المكتب.